لو المدرب بتاعك قال لك كلبك مش المفروض يشم غيره على طول. الجمله دي سمعتها في فيديو بتاع واحد اجنبي، والجمله دي الراجل ده معاه حق مليون في الميه. طيب ايه السبب في كده؟ السبب في كده انك انت جاي عند حيوان حياته كلها بتدور حوالين الشم، واقوى حاسه عنده هي الشم، وبيعتمد على الشم في حاجات كتير جدا جدا، بدءا من ان هو يستكشف الحاجات الجديده ويشبع فضوله، فبالتالي يزود من الشجاعه بتاعته، الى ان هو لما يتوتر من حاجات معينه يبدا يشمشم، الى ان هو مخه ينمو بشكل طبيعي زي الكلاب التانية كلها اللي ربنا خلقها بتشمشم وبتستكشف زي حاجات كتير جدا جدا. والشم فوائد كتير جدا جدا، نبقى نعمل لهم فيديو بعد كده. طيب لما انت بقى بتبدا تلغي الشم عند الكلب، انت بتبدا تفقد المميزات دي، وبتبدا تدخل الكلب في كونفليكت رهيب جدا، ان اقوى حاسه عنده واهم حاسه عنده مش مشبعه، بتبدا تدخله في مشاكل، سواء بقى مشاكل من ان هو يبدا يصور ويبدا يبقى عايز يشد اكتر، ويبدا يبقى الراجل ده حارمني 24 ساعه والراجل ده كذا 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 كذا، فتبدا تضطر تتعافى عليه وتوديه لحد يعفقه ويبهدله ويعمله عشان يفضل على طول ماشي المنظر اللي هو متكتف ده، والكلام ده كله 24 ساعه، وصولا لان انت ممكن يبقى هو محطوط في موقف متوتر شويه، فبدل ما ياخد مساحته شويه ويبدا يتحرك ويشمشم ويفرغ التوتر ده في الشم والكلام ده كله، يبدا يبقى محكوم، فيبدا ينتج عن ده مشاكل كبيره جدا. وبالمناسبه كلاب كتيره من اللي عندها مشاكل تجاه الناس او الكلاب او الحاجات دي كلها بتبقى محتاجه الموضوع ده جدا وبتتحرم منه، فبالتالي المشاكل بتزيد او بتتكبت وتنفجر بعد كده. المهم الموضوع يطول شرحه، ولكن في الاخر خالص فعلا لو انت لقيت حد بيقول لك الكلب مش المفروض يشم خالص و24 ساعه يبقى ماشي رافع راسه والكلام ده كله، لازم تبقى فاهم ان هو ما درسش، هو ما عداش اصلا على مدارس التدريب او على اي مدرسه تدريب. لان اصلا لو رجعنا بالتاريخ لزمان لمدارس التدريب حتى اللي عليها اعتراضات والكلام ده كله، هتلاقي ان في جزء من الموضوع تدريب الكلب انك بتعلمه روتين، انه يروح يشم، بعد كده تناديله، بعد كده تقول له اقعد، بعد كده يستنى، بعد كده يروح يشم، بعد كده تخليه يشم شويه ويرجع شويه. برضه هتلاقي ان حديثا ناس كتيره جدا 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 من الناس المحترفين قبل ما يطلع يشوب كلبه او يطلع يشرح على كلبه او يطلع يشرح على حاجه، بيخليه ورك اوت بره شويه. يعني ايه ورك اوت بره شويه؟ يوديك جنينه كده او حته واسعه يشمشم شويه ويطلع شويه طاقه ذهنيه لطيفه كده، ثم يبدا يشرح عليه والكلب يبدا يشتغل كويس والكلام ده كله. فخلينا نتفق ان ساعات المعلومه المنقوصه بتبقى مؤذيه جدا، بمعنى ان فعليا في مواقف معينه الكلب مش المفروض يشم فيها. لو في منطقه انت شاكك ان ممكن يبقى في حاجه مرميه على الارض، زي عندنا هنا لما بيترمي سم والكلام ده كله، لا يبقى انت لازم تبقى معلم كلبك ركز معايا، او ارفع راسك فوق، او امشي معايا مثلا وانت بتعدي بيه حاجه معينه، او بتمنعه عن حاجه معينه. في مواقف تانية بتحتاج فيها ان كلبك مثلا لو في تشتيت بعيد، او لو في تشتيت او عارف ان حاجه هيروح كلبك، ان هو يبدا يجي لك والكلام ده كله، وان هو يركز معاك والقصه دي. ففي اكسبشنز طبعا للرول، بس الرول العامه او القاعده العامه ان كلبك محتاج ان هو يشم، ومحتاج ان هو ياخد كفايته من الشم.